السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا كوريجي ديال ليكسيس 3. إذا نفس لي تكنيك. إذا زدت لكم التمرين تا هو باش تستوعبوا الطريقة ديال اللي خرج لي ليميت من لاكوب، بزاف ديال الحوايج، بزاف لي تكنيك. إذا on donne les courbes représentatives de deux fonctions f et g dans un repère autonomie O, I, G. إذا عندي repère O I O U G. إذا بالنسبة لا كورب ديال لا فونكسيون اف كما كتلاحظوا هو هذا. عندي واحد طونجونت هوريزونتال او بوان 0 هي هذه بوان دابسيس 0، وعندي واحد طونجونت اخر في البوان 2 موان 1. إذا موان 1 هي هذه، إذا 2 موان 1. إذا غنرسمو أول حاجة لا كورب ديال لا فونكسيون اف. إذا كتمر من بوان 1 هذه هي لا فونكسيون اف. وبالنسبة لا فونكسيون جي، إذا لا فونكسيون جي كما كتلاحظوا أن عندنا واحد لاسيمبتوت هوريزونتال إيكغيك موان 1، وعندي واحد لا طونجونت كيفاش دايره لا طونجونت هوريزونتال ا غوش ان دومي، وعندي واحد اسيمبتوت d'équation x égale à 1 x égale 1 vertical asymptote vertical، وعندي asymptote horizontal. إذا نرسمو دابا لا فونكسيون g. كما كتلاحظوا أن ليماج دو 2 ها هي، عندنا ليماج دو 2 عندنا 0 1 2 3، ها 2 ها 3 ها 2، دونك عندنا سي جي وكتمر من موان 1. هادي بالنسبة سي دو جي. إذا لي كيسيون اللي عندنا أول حاجة ديتيرميني غرافيكمون l'image ديال par la fonction l'image ديال l'intervalle moins l'infini 1 1 1 par f. أول حاجة نحددو دي اف. شحال هي الدومين ديفينيتي ديال اف؟ كتلاحظ أن ديفيني فاش في ار كاملة إيكال ار، وبالنسبة لدي جي إيكال مناش ديفيني فهاد لابارتي هي من موال انفيني حتى 0 موال انفيني 0 إنيون مناش من ديفيني من 1 بلس لانفيني 1 اوفير، حيت با ديفيني فيها 1 بلس لانفيني. دابا بغينا نحدو ليماج ديال الانترفال موال لانفيني 1. إذا في الانترفال من موال لانفيني حتى 1، إذا من موال لانفيني حتى 1 اش كتلاحظ أن لا فالور مينيمال هنايا شناهي؟ هي هادي هي 0 و 0 انكلي ولا اكسكلي. اش كتلاحظ أن 0 عنده اونتيسيدون اللي هو شحال؟ اللي هو 1 و 1 انكلو هنا ولا ما كايناه؟ هنا بالنسبة ل 0 قلنا لا فالور مينيمال قلنا هي 0. دابا ليماج قلنا لا فالور مينيمال هي 0 و 0 واش عنده اونتيسيدون؟ لي اونتيسيدون ديال 0 هو 1. واش كتلاحظ ان ما كايناش في هذا الانترفال هذا. اذا بما ان ما كاينش اذا غتكون اكسكلو. والفالور ماكسيمال هنايا هي شحال؟ هي هذه هي 1 و 1 عندها اونتيسيدون ولا ما عندهاش؟ عندها اونتيسيدون. لونتيسيدون ديالها شحال هو لونتيسيدون ديالها؟ هو 0 و 0 انكلود في هذه، دونك 1 راه انكلود. إذا بالنسبة
l'ensemble de solutions de l'équation G rond F le domaine de définition D G rond F شنو يساوي إذا X أول حاجة appartenant à DF tel que F les X appartenant à DG donc égal إذا X appartenant DF قلنا هي R tel que إذا F les X appartient DG إذا appartient à quel intervalle من moins l'infini تا 0 union 1 plus l'infini إذا f x غتكون appartient من moins l'infini تا 0 union 1 plus l'infini إذا باش تكون أن f x appartient من moins l'infini تا 0 union 1 plus l'infini اش كنلاحظ أن بالنسبة ل f ل r كاملة اش كتساوي f ل r l'intervalle f ل r اش كيساوي في هاد الحالة هنايا اش كيساوي اف لي ار كتساوي الفالور مينيمال هنايا شحال هي موان 1 والفالور ماكسيمال هنايا هي 1 دابا هنا باش تكون اف لي اكس ابارتون هاد الانترفال اش خاص يكون عندي بعدا شنو هما الانترفال اللي ما كاينش هنايا من موان لانفيني تا الزيرو وبادي عندنا من موان لانفيني تا الزيرو وعندنا من 1 تا بليس لانفيني الانترفال اللي ما كاينش هو هذا الانترفال هذا متفقين اذا باش نقولوا ان دي اف رونجي اش غتساوي اذا اكس ان نومبر ريال تيل كو اف لي اكس خاص نابارتيان با ا الانترفال 0 1 مره وباش تكون اف لي اكس نابارتيان با ا 0 1 ديجا 0 1 ديجا عندنا 0 1 هو ليماج ديال الانترفال موال لانفيني 1 اذا باش تكون اف لي اكس نابارتيان با 0 1 خاص تكون اكس نابارتيان با اكس ابارتيان ار باش تكون اف لي اكس نابارتيان با ا 0 1 اش خاص يكون عندنا باش تكون نابارتيان با ا 0 1 خاص تكون نابارتيان با ا موال لانفيني تاع 1 اذا شرطنا هنا ان دخلنا مثلا اف موان 1 اف موان 1 ديال 0 1 شحال هو موال لانفيني 1 متفقين ولا لا دونك اكس خاص تكون نابارتيان با ا ولا نديرو اكس نابارتيان با اوتوماتيكمون باش تكون ان اف لي اكس نابارتيان با 0 1 خاص تكون اكس نابارتيان با هاد الانترفال اللي هو موال لانفيني 1 دونك اكس ابارتيان ار الا كانت اكس نابارتيان با ا موال لانفيني 1 دونك اكس ابارتيان على الانترفال 1 بلس لانفيني متفقين اذا حيدنا من موال لانفيني حتى الان ما كاينش هذا إذا بقى لنا 1 بلس لانفيني دونك دي اف رونجي اش غيساوي هو 1 بلس لانفيني بالنسبة لونسومبل دي سوليسيون دو ليكواسيون جي رون اف دو اكس إيكال 0 إذا جي رون اف دو اكس إيكال 0 اوتوماتيكمون إيكيفالون أن جي ديال اف لي اكس إيكال 0 هي متى دابا جي اكس كتساوي 0 في هاد الحالة جي اكس كتساوي 0 إذا اش كتلاحظ هنايا جي اكس كتساوي 0 متى كتساوي 0 هاهي جي اكس كتساوي 0 جي لي غرون اكس كتساوي 0 إلا كان هاهي إذا سي جي كوبلاكس ديز ابسيس au point d'abscisse moins 1 donc متى G de t on pose de t égale f لx ياك إذا الإكواسيون شنو تولي عندنا غتولي عندنا G de t égale 0 إيكيفالون أن باش تكون G de t égale 0 تي شنو خاصها تساوي موان 1 سوليسيون وحدة هي موان 1 حيت G لي موان 1 إيكال 0 دونك أوتوماتيكمون t إيكال موان 1 إيكيفالون أن t شنو هي f لx دونك اف لي اكس ايكال هنايا تي ايكال اف لي اكس ايكال موان 1 ايكيفالون ان اكس ايكال كوا دابا امتى اف لي اكس تساوي موان 1 ها موان 1 هي هادي ياك اذا باش ها موان 1 هي دي موان 1 باش اف لي اكس تساوي موان 1 خاص تكون اكس غتساوي 2 ايكيفالون ان اكس ايكال 2
Donc la solution de l'équation, alors G rond f de x égale 0 équivalent à x égale 2. ودو قتلاحظ أن appartient de l'intervalle صحيح. La solution هي 2. إذا بالنسبة deuxième question, limite de g rond f de x lorsque x tend vers 1 plus, ou limite de g rond f lorsque x tend vers plus l'infini. إذا نخليو هنايا الدومين ديفينيسيون ديال اف جي رون اف لقيناه اللي هو 1 بلس لانفيني. إذا دابا ليميت de g rond f de x lorsque x tend vers 1 plus. Donc égal limite x tend vers 1 plus ديال g ديال اش ديال f ل x. دونك ليميت ديال f ل x lorsque x tend vers 1 plus شنو كيعطينا هنا بعد اول حاجه؟ شنو كيعطينا ليميت ديال f ل x lorsque x tend vers 1 plus شنو كيعطينا دابا هادي؟ lorsque x tend vers 1 plus كيعطينا هي plus l'infini. والليميت ديال g دو تي مثلا نعوضو هادي نعوضها بالتي لوسكو تي طون فيغ شحال لقينا هنا لوسكو اكس طون فيغ 1 بلس شحال بلس لانفين دونك جي دو تي لوسكو تي طون فيغ بلس لانفين شحال عطينا دابا هادي الا كانت تي طون فيغ بلس لانفيني شو تلاحظ ان لاكوب كيقرب لا دروات هوريزونتال اللي هو ايغري كاع زيرو دونك هي زيرو دونك شحال عطينا دابا هادي عطينا زيرو كار حيت هادي الليميت ديالها هي بلس لانفيني والليميت ديال جي اكس لوغ اكس اون بلس لانفيني هي زيرو دونك الريزلت هي زيرو. هاد جيستيفيكاسيون متفقين. وبالنسبة ليميت ديال جي رون اف دو اكس لوغ اكس طون فيغ بلس لانفيني دونك ايكال نفس الشيء ليميت ديال جي دو اف ل اكس لوغ اكس طون فيغ بلس لانفيني. Donc, limite de f de x sur x tend vers plus l'infini. Déjà, limite de f de x sur x tend vers plus l'infini. Je vais il y a 1. Donc, le résultat, on dit le quart. Limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini, il y a le limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini. Là, quand x tend vers plus l'infini, limite, à une tangente, à une asymptote horizontale. Et donc, l'équation de y égale à 1. Donc, on a 1. Yeah. وديجا عندنا اصلا جي كونتيني اون 1 ها هي جي كونتيني اون 1 متفقين. اذا ايكال هذه جي لي 1 كار اي جي كونتيني اون 1. وشحال هي جي لي 1 ليماج ديال 1 شحال هي ليماج ديال 1 ها هي زيرو متفقين. دونك ليماج ديال 1 راه هي زيرو. بالنسبة للطابلو فارياسيون ديال جي رون اف سور 1 بلس لانفيني طبيعة الحال. بالنسبة سور 1 بلس لانفيني إذا عندنا 1 2 حنا غنشوفو فين غتكون لا ميم مونوطوني متفقين. إذا عقلوا معايا أن ليميت ديال G rond f de x lorsque x tend vers 1 plus لقيناها 0 et limite de G rond f de x lorsque x tend vers plus l'infini تاهي لقيناها 0. إذا on a إذا question 3 les variations de G rond f. إذا غناخدو الانترفال الأولاني اللي هو إذا sur 1 plus l'infini. إذا أول انترفال غناخدو هو 1 2 on a f كتلاحظوا أنها continue sur f continue u عندنا décroissante et strictement décroissante
sur quoi? Sur 1, 2. تلقين A l'image ديال 1 2 شنو غتساوي لينا؟ F لي 1 2 شنو غتساوي؟ إلا كان ديك كرواسون اوتوماتيكمون عطينا F لي 2 F لي 1 غيتقلبوا دونك إيكال كوا؟ F لي 2 شحال هي F لي 2؟ F لي 2 هي موان 1 و F لي 1 هي 0. دابا غنشوفو لا كونتينيويتي ديالاش ديال جي على moins 1, 0. Et on a G et le moins 1, 0. Il y a moins 1, 0. On a continue ou croissante. Et continue est strictement croissante. Sur quoi? Sur moins 1, 0. أي أن متى F continue sur I و F اللي إيكال G و G continue la montant sur G. دوش كتلاحظ la montée مختلفة. Alors la composée G rang F et continue ou est strictement décroissante. لاش حيت la montée مختلفة sur I اللي هو 1 2. متفقين؟ دابا غنمشيو الانترفال الثاني اللي هو 2 بلس لانفيني. اذا اون اف اي كونتينيو اي ستريكتومون كيفاش دايره على 2 بلس لانفيني كونتينيو او كرواسون ستريكتومون كرواسونت sur quoi? Sur 2 plus l'infini. Sur 2 plus l'infini. F ديال 2 plus l'infini. شنو كتساوي l'image ديال 2 plus l'infini? 2 plus l'infini. كتلاحظ أنها continue croissante ياك. إذا بقات لنا F لي 2 وهنا limite ديال F لي X lorsque X tend vers plus l'infini. Les F les 2 شحال هي F l'image ديال 2 هي moins 1 و F les plus l'infini عطاتنا هي عندنا asymptote horizontal هي 0 و F ديال عفوا أونا دابا جي كيفاش داير على الانترفال moins 1 0 ديجا شفناها. إذا جي اي كونتينيو est strictement croissante à la moins 1, 0. Croissante sur moins 1, 0. Alors, automatiquement, fait le G rang F, la composée G rang F, بما أنها croissante, إذا بقاتنا croissante. إذا est continue est croissante sur I اللي هو 2 plus l'infini. ديال الطابق de variation هنا عقل ما هي الليميت ديال G rang F de X lorsque X tend vers 1 plus هي 0 والليميت ديال G rang F de X lorsque X tend vers plus l'infini راه هي 0 كذلك. دونك tableau de variation ديال G rang F X. إذا الدومين ديفينيسيون عندنا قلنا هو 1 بلس لانفيني. إذا عندنا 1 2 ياك 1 2. إذا عندنا 1 2. إذا 1 2 كيفاش لقينا لا فونكسيون؟ لقينا اي ديكرواسونت و ليماج ديال جي رون اف دابا نحسبوها. وعلى 2 بلس لانفيني كيفاش لقيناها؟ 2 بلس لانفيني هي 2 بلس لانفيني لقينا ثاني كرواسونت. ليميت ديال جي رون اف لوغ اكس طون فيغ بلس لانفيني لقيناها هي 0 وديال 1 بلس لقيناها هي 0. بقات لينا جي رون اف دو 2. جي رون اف دو 2 شنو كتساوي؟ هي جي ديال اف لي 2. شحال هي اف لي 2؟ اف لي 2 اف لي 2 هي اف لي 2 هي موان 1 دونك جي لي موان 1
و جي لي موان زان شنو كتساوي جي لي موان زان؟ موان زان جي لي موان زان. اذا تقريبا ما عندناش الريزولت ديالها، غنكتبو هنايا جي غون اف دو دو اللي كتساوي جي لي موان زان. هذا هو الطابلو فارياسيون ديال جي غون اف. اذا لي تكنيك بالنسبه لي ليميت لي فارياسيون كومبوزي دي دو فونكسيون من خلال لا كورب درناهم كاملين. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.